قدامي، جات قدامهم دارتها، دخلت له التليفون في الكاميرا. بوحدة نصيرة من المنطقة ديال تيغزراتين، تعاونية نسائية لإنتاج وتثمين اللوز في المنطقة ديالنا جماعة بزنية الجنوبية. احنا متواجدين في المهرجان ديال اللوز النسخة التاسعة اللي كنعرضوا المنتوج ديالنا هو اللوز. كاين ماركونا وكاين فيرانيس فيراديس. عندنا واحد التعاونية في المنطقة ديال تيغزراتين الوحدة اللي كتهرس اللوز، والمنطقة ديالنا معروفة باللوز ديال المنطقة طبيعية 100%، وحنا 69 منخرطة، والحمد لله المهرجان اليوم داز مزيان، وكنشكروا الناس ديال الفلاحة، وكنشكروا السيد الوزير اللي جا عندنا المنطقة ديالنا ديال أكنون، وشكرا لجميع الناس ديال الفلاحة ولا ديال الديبيه.